السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الرايب بحال ديال المحلبات واحسن ان شاء الله. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. المقادير اللي غنحتاجو في الرايب اللي غنشارك معكم الفكره ديالو اليوم، كيف قلت لكم انه كيطلع ناجح بخطوات بسيطه. غنحتاجو اطرو حليب، غنحتاجو 3 معالق نيدو حليب مجفف، غنحتاجو واحد ياغورت فانيلا يكون من النوعيه اللي ما فيهش الماء بزاف، داك الماء اللي كيكون في الفوق. غنحتاج 2 معالق ديال سنيده، غنحتاج كيسان من الاحسن يكونوا من هذه النوعيه او من النوعيه اللي كتكون غليظه شويه. غنحتاج لهاد الكرتونه، هاد الكرتونه هي اللي غتكون السر ديال هاد الرايب. هاد الكرتونه تكون على المهم كتجيبوها من عند الحانوت او كرتونه عندكم في الدار، غير هي من الاحسن تكون كرتونه مجموعه. ونحتاج السلوفان. غندوزو ان شاء الله دابا للكيفيه باش غنخدموا الرايب. بسم الله. غنخوي الليتر ديال الحليب في الكاسرونه، انا باقي ما شعلت عليه. غنخوي السيتو الاخر وغنخلي فيه واحد شويه باش نخلط به، نخلي واحد شويه باش نخلط هاد النيدو. غندير 2 معالق ديال السكر وغنحرك كيذوب ليا هاد السكر. عاد غنشري فيه، غنشري فاش غنشعلو عليه البوطه من الاحسن ما نخليوش يغلى، غير كتبان لينا ديك الفراره او ديال اللي كتبان لينا في الفوق هكا صافي كنطفيو عليه. انا غادي نوريكم كيفاش غيكون الا طلع. ما نخليوش يغلى الحليب. هنا الحليب اللي درت يسخن، اول ما نخليوش يغلى صافي. دابا غنطفيو عليه، غير كتكون لينا داك الغشاء اللي كيكون من الفوق بحال هكا. هادي صافي كنطفيو عليه وكندوزو لمرحله اخرى. دابا انا غنطفي على الحليب من فوق العافيه وغنوريكم ان شاء الله الطريقه الاخرى اللي غنخدموا بها. غنطفيو على الحليب ونجيبو هنايا. خليت الحليب من فوق البوطه، وكما قلت لكم خليت من داك الحليب البارد واحد شويه وخلطته مزيان مع هاد 3 المعالق ديال النيدو. كمشاو ليا كاع دوك الحبيبات نبقاو نحركو فيه حتى كينسجم لينا داك الحليب مع نيدو. كنحركو مزيان مع التحرك حتى كيبانوا لينا دوك الحبيبات انهم ما بقاوش وانسجموا لينا هاد المكونات. ولا هكا حليب ثقيل، وهاد الحليب نخليوه بين ما وجدنا هاد دانو. وهاد الحليب غنخليوه يبرد، احسن ما نديروش هو سخون بزاف. بين ما قادين هاد الحليب هاد الدانو مع هاد النيدو اللي خلطنا مع الحليب، نخلط هاد النيدو والحليب مع دانو. ولكن من بعد ما يكون تاكدوا بان راه نسجموا مزيان. غنحرك نخدم هاد دانو مع النيدو ومع الحليب، نخلطو مزيان تيكون لي واحد الخليط كريمي، خليط ثقيل. وبين ما برد لينا الحليب، وفي هاد الاثناء كنوجدو شي فوطات يكونوا غلاض او شي مانطه صغيره باش نفرشوها للرايب ديالنا ملي نخويوه في الكيسان. هنا نخلطو مزيان، كيبان لي باقي فيه شي حبيبات ديال الدانو حتى كيتخلط مزيان. وبين ما برد لينا شويه الحليب. ما تنساوش تحيدوا ديك الفراره اللي كتطلع اللي كتكون في داك الحليب اللي سخنا، ضروري انها تحيد ما تبقاش لينا في الحليب. ها هو تخلط. كنشوف هذا الحليب واش برد شويه، بركه عليك برد. نخلط معاه هاد الطالون
هاد الحليب نحرك مزيان، نقلبو واحد شويه، نهز واحد شويه علينا وغنخلط. على الاقل نخلط هنا واحد 2 دقائق او 3 دقائق حتى كتكون لينا شي فقاعات، وكنتاكد بان كلشي انسجم ليا. نحركو مزيان. من الاحسن نقومو بهاد العمليه التحريك بلا ما نديروه في الطراب الكهربائي، حيت كيكون سخون ما كنتحكموش فيه في الطراب. واخا هكاك غير بيدينا هكا بشي طراب يدوي نحركوه. هذا الرايب كيف كتعرفوا انا كنت واحد الوقيته كنصيبو في الكوكوط، وكندير في الكوكوط وكندير ليه مطايب وكنسد عليه في كوكوط، كيبقى على الاقل واحد 11 ساعه او 12 ساعه. تفكرت بان حتى السكر ما نكثرش السكر، جوج معالق ديال السكر كتكفي، حيت السكر الا كثرنا راه كيجري لينا الرايب، وجوج معالق راه كيكون مناسب، كيكون حلو، ما حلو بزاف ما مسوس. هو هذا تحرر لينا مزيان. دابا الكيسان موجودين، الكيسان يكونوا ناشفين بالماء، حيت هذا انا من بعد ما حركت كاع الخليط اللي شاركت معكم. بسم الله غندير في الكيسان، كندير ما كنعبر بعدا، كندير جوج باش يكون نفس العبار. كيخرج ليا 5 الكيسان، 5 الكيسان بهاد المرات ونص. كيبقى ليا واحد صغير، نزيد عليه واحد شوي، نزيد نعمرو. هذا الرايب كيدي 8 السوايع، كدوز 8 السوايع وكنطلعو عليه. هنا باقي شيط ليا، غنجيب كاس اخر باش نزيد نعمر. بيت الكميه كلها اللي عندي ديال الخليط ديال الرايب، كيف كتشوفوا خرج ليا 7 الكيسان ديال الرايب، يعني كميه مزيانه العائله كلها. هذه مرحله اخرى مهمه تاهي، كنشدو كاس كندورو ليه هاد البلاستيك الغذائي كاملين، كنخدموهم هكا وكنسدوه باحكام. تاكدوا انه مسدود ومزيان عليه هكا. كنكمل كاع الكيسان اللي عندي. في هذه الاثناء انا وجدت واحد 2 طوطات، وجدت ليه واحد المكان في الكوزينه اللي هو سخون. هنا في هذه الوقيته كنديرو الصباح، دابا شي 11 تقريبا. غيوجد ليا ان شاء الله للسحور. كنوجد الكرتونه، كنفرش ليها واحد الفوطه تكون غليظه او منطه صغيره، كنفرش عليها من الجوانب هكا. كيف كتلاحظوا انا جمعت ليها دوك الجوانب وفرشت ليها منطه، وغنهز هاد الكيسان بسم الله وغنديرهم. ها هو تبارك الله قبل كاع ما هذا كيبان خاطر في الكيسان. كنستلف الكيسان ديالي واحد حدا الاخر، كنزيدهم بحال هكا. وكما قلت لكم يكون في شي بلاصه في الكوزينه اللي كنخدموا فيها، اللي كتحرك فيها الحراره هكا. كنستفهم وكنعاود نرد عليهم هاد الفوطه بحال هكا كما قلت لكم لمده 8 السوايع. 8 السوايع كنطلعوا عليه، كنلقاوه راب، كنحيدوه كندخلوه للثلاجه يبرد لينا وعاد كيكون موجود. وهكا كنخليه، كنعاود الفوطه اخرى من الفوق وكنخليه في شي بلاصه
اللي تكون دافيه. ان شاء الله نتلاقاو دابا من بعد ما يطلع الرايب ديالي من دابا 8 سوايع ان شاء الله عاد غنطلع. من بعد ما دازت 8 سوايع هاد الكرتونه كنت دايره كيما شفتوني دايره ليها، وعاودت درت ليها واحد الماطو ودخلتها في واحد البلاصه سخونه عندي في الكوزينه. دازت 8 سوايع غنطلعو عليها بسم الله. نشوف كيطلع الرايب ديالي بسم الله. ها هو كتشوفوا بسم الله. نشوفوا واش ناجح. هانتوما تبارك الله الرايب ديالنا طالع ناجح. غندخلو للثلاجه حتى يبرد، عاد ان شاء الله نشاركو معكم في صحن التقديم. من بعد ما برد الرايب ديالي اللي شاركت معكم الفكره ديالو الوصفه ديالو، كنحطو في الثلاجه كيبرد وهكا كيطلع عاقد. كنتمنى ان شاء الله تجربوكم ويجيكم نتوما ناجح. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.